لأن مثل ما قال واحد من الحاضرين، ليش وحدة شعوب؟ لازمنا نوحدوا الشعوب، والشعوب ما تتوحد إلا ما تتغير الأدمغة وتتجه نحو توسيع معنى الوطنية اللي خلقناها وغذيناها مثل حصل معناها في دائرة تونسية جزائرية مغربية ليبية مصرية سورية لبنانية، حتى نغذيوها بأمور أخرى اللي نوسعوا بها مثل حصل معناها النطاق. هي رواش الوحدة، هي مولي لزيادة القوة باش نكونوا أقوياء. إذا كان نبقاو ديما في الحالة هذه من الضعف والوهن والتأخر العلمي والتأخر التكنولوجي والقافلة متاع التقدم مثل حصل سايرة إلى الأمام، ما يزيدناش قوة. مثل حصل كيف نزيدوا 1.5 مليون ليبي على 5 ملايين توانسة، مثل حصل معناها نقولوا هاو مثل حصل معناها تسوينا، ولا زلنا في نوع جديد من الاستعمار، وهو احتياجنا لآلاتهم، الآلات اللي اخترعوها وتصليحها باش نصلحوا. بمعنى ماكينة كرهبة مثل حصل باك، مثل حصل عندي أخيرا في القصر مثل حصل تعطلت السخان بتاع الماء، مثل حصل اللي يسخن القصر مثل حصل كذا، هذا عطلنا. بمعنى أحرار في السيادة، لكني في الحياة والحاجيات اللي احنا بيدنا ما عادش نستغناو عليهم، في يدهم هما، وتصليحهم في يدهم هما، بحيث ما زلنا ونتحدى امريكا. كنت تتحداها بعد شنو النتيجه؟ انت تاكل فريحه، فريحه تولي سينا مثل حصل معناها اللي مشينا نحرر فلسطين، السينا ولات عند اليوم. هذا التحدي إذا كلام هذا. أنا نحب نبني الشيء على الصحة، على الدماغ، على البشر، كيف ما بنيت الوطنية التونسية على تغيير البشر التونسي. نحب الوطنية العربية اللي نؤمن بها ونحب نكونها، نحب نبنيها على تغيير البشر، تغيير تفكير العرب، تفكير جديد غير التفكير الضيق اللي إلى الآن ما زال موجود وتحب له قرون باش يزول مثل حصل شيئا فشيئا. وهو من تو عملنا فوارق ما بين الأنظمة الملوكية، هذوك ما نتفاهموش معاهم خاطر ملوكية مثل حصل، والأنظمة الجمهورية باهين. احنا ما عندناش فرق مثل حصل معنا، كل دولة حرة باش تكون عندها النظام اللي عندها، وإذا تحب تغيره هي حرة باش تغيره وعندها قواها باش تغيره مثل حصل معناها وباش تحسنه مثل حصل، وما نتدخلوش في شؤون غيرنا باش نكونوا فتن وباش نكونوا كذا ونشجعوا الثوار ونشجعوا شنو ونبعثوا الاسلحه لزايد ونبعثوا الاسلحه لعمرو، وعلى انه نتحداوا بريطانيا كيف نعينوا مثل حصل معناها الايرلنديين. الايرلنديين اقرب للانجليز.